شاهدتم في الحلقة السابقة من مسلسل لعبة الزمن. شكل تاع الشركة من جهة والامور العائلية يا خويا، تبغي تروح وتريح حتى تفري مشاكلك العائلية، انا راني هنا. أنا قررت نريح يامات والسي جمال يخدم في الشركة، نقعد أسبوع ولا أسبوعين إن شاء الله. راك بصح بابا، كيفاش تخلي واحد من موراك يخدم خدمتك؟ هذا شكون؟ شبح، عفريت، جن؟ هذا بنادم كيفنا كيفه، هذا بشر. انا ما نستسلمش حتى نحكمو بيديا. راه كاينه affaire طرش، affaire تاع حرقه. مليون مليون المير يحل البيبان. 80 مليون هذيك في السريع. هذا بوطي جديد رانا نخدمو معاه، نسموه ليه ليه. تعطس في الجزائر تقول الحمد لله في اسبانيا. تسالوني نجيب لكم مليون دروك، نمشي نجيب لكم مليون، وكي نوصلوا ليه لافت عليا ربي نكمل لكم دراهمكم. هذه هي الهضرة الزينة، السما اللي تلفته اجريه نوضو. اي اي اي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هيا بدي تزلق. هيا هيا هيا. دراهم جماعة كاع راهم هنايا، كاين واحد راه دافعك 600,000. علاه 600,000 راه يشري في المواعين هذا؟ هذه حرقة هذه. كملوا لنا الدراهم معفونه من الزعاقة. L'essentiel غادي تجي l'auto fourgon كبيرة ترفدكم، تقبضوا الارض هنا هنا تقعدوا. ça y est الله يسهل. خوتي تبان لي نفحتو حنايا، العين راها علينا والدولة راها تتبع فينا. جماعة الله يسهل، طريق السلامة. اللهم امين، طريق السلامة. خوتي انا الجماعة ما راهمش عاجبيني كاع، شير في هبهم طرطيقه كبيرة هذه يا جماعة. أيام وليالي عايش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. أيام وليالي عايش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، فيه الذهب المتحوف وفيه موديح الصوف. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. دنيا غرارة والزمان صعيب، والناس قباحت والقلوب حديد. دنيا غرارة وزمان صعيب، الناس قباحت والقلوب حديد. كاين الزين يا وكاين الشين، الطف يا ربي يا رحمن يا رحيم. لا يا لا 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 يا وعندي البريش لا لا وزيدوا حميطوش لا لا يا لا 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 يا لا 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 عندي قاقو خيي لا لا جاب لي دجاجة سقاقي لا لا يا لا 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 يا لا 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 لا. من الصباح وانت مشنفه علينا. هاوا كي نشوفكم فرحانين نعرف بلي راكم دايرين غريبة، يا اما سرقه يا اما l'agression. شوفوا فيا تشوف، والله نغضب عليكم وندير عليكم دعوه الشر. اي نوض حل الباب تاعي نوض. جمع كاينه حاجة راني شمتها، انا نوض نحل الباب. اسمعوا نتوما ماكو دايرين والو. ودي انا ماني داير والو، نتوما ماكو دايرين والو. انا دايرين والو وانتوما ما درتو والو. ما درنا والو والو، ما درنا والو والو، ما خوالنا والو والو. خالتي الضاويه خرجي لنا الحشرة تاع ولادك اليوم، يا فينا يا فيهم. شكون نتوما وش عندكم مع ولادك؟ يا وليداتي وما تخلعونيش. خالتي الضاويه ولادك داونا دراهمنا سمونا اليوم ندوهم. يا ربي واش درت في حياتي باش هاد المشاكل راهم لاحقين؟ يا ربي انا وليداتي راه باغيين يقتلوني، علاش بيكم هاد المشاكل علاش؟ اي تبعدوا ولا ما تبعدوش؟ قسما بالله والله ما تبعدوا الا نطرطقكم بالقرعة تاع الغاز، والله الكبس نطرطقها. اي وخروا اليوم نقيس روحي 10 لكم نديهم معايا. اسمع والله غير لا حركت روحي ونحرككم، هي قلع هي. الله يكشفكم راكم حابين تقتلوني، هبطوا شوية يلاه هبطوا. اسمعني كاع ما تخلعوني، سموني اليوم الدراهم. السلام عليكم يا إخوة الإسلام، ماذا تفعلون أمام بيت تسكنه هجالة لوحدها مع أبنائها وتفقعونها فقعتين، فقعة العياط والدقديق وفقعة الانتحار؟ حرام عليكم يا إخوة الإسلام، حرام عليكم. انظروا ماذا هذا، أحد يريد أن يفجر العالم بالقرعة الغاز والآخر بالتنجاز، وثالثهما مسكين يريد أن يحرق نفسه بالنار، وما يحرق بالنار إلا رب النار. انتشروا إلى بيوتكم يا إخوة الإسلام لعل الله يغفر لكم. فضيلة الشيخ داونا دراهمنا. وكم المبلغ؟ مليون. على مليون تريدون أن تشلون هجالتي وتقتلون 3 أنفاس؟ انتشروا إلى بيوتكم لعلها خير لكم، وعسى أن تكرهون شيئا وهو خير لكم. سمحي لنا خالتي الضاوية، احنا بغينا نحرقوا خلو بلادنا الخير. كسر اليابسة ولا هم فرنسا؟ كسر اليابسة ولا هم فرنسا؟ كسر اليابسة ولا هم فرنسا؟ هودوا من السطح بهدلتوني، عيب عليكم يا كمامة الشر، اليوم نهاركم. ما بك يا أمتاه؟ أتفقعين نفسك يوميا؟ حافظي على صحتك لأننا نحتاجها في حياتنا اليومية. الله يبارك، ما على باليش بلي عندي وليد قلبو عامر إيمان. لسانك يقطر بالنور يا أخي في الله. أحي يا حي، يا النفاق يجري في دمه ماشي النور. دخل عليا تشوف وانتم هودوا، يبان لي انتم راكم حابين تردقوا لي عرق في راسي باش تهناو. يا لو كان ما جاتنيش في الكبده بس الكلب، يا انا اللي نحرقكم ب l'essence. هودوا عليا تشوف، وانت ادخل ادخل شو يلا. يا ربي سيدي كيفاش غادي ندير مع هاد الولاد؟ اذا ما قتلونيش بالفقعه يقتلوني بالضحكه. يا درت النية في ولاد الضاوية خرجوا لي خرجي عاية، ودرت النية في ولاد الضاوية خرجوا لي خرجي عاية، وياه يا دولي مليون، آه يا انا اللي عكون، يا وياه يا دولي مليون، آه يا انا اللي عكون، يا وياه يا جيبها في اسبانيا، يا وياه يا سبابي السريع مانيش غايا، يا وياه يا جيب يا في اسبانيا، وياه يا وياه يا سبابي السريع مانيش غايا، يا وياه يا وياه. لي ولاد الضاوية يا ويا يا ويا خرجوا لي خرجة عيا يا ويا يا ويا يا سبابي ولاد الضاوية يا يا ويا يا خرجوا لي خرجة عيا يا ويا يا دولي المليون يا ويا يا ويا حسبوني عكون يا ويا يا ويا يا سبابي سريع يا يا نقعد هنا نضيع يا. اليوم رانا حكمناه من اليد اللي توجعه وغادي ندوره كي الخاتم في صبعي. انا ثاني ولا يدير فيا الثقة التامة، غادي يخليني نسير الشركة كيما نحب. دير كيما يحب سيدي الفهد. خليه راه يحلم برك، اما الفهد راه داير القرارات تاعه. قبل ما تخمم واش دير في الشركة وقبل ما توصل السلعة تاع سيدك الفهد لازم تتبع اوامر تاع الفهد، وإلا بغيت راسك في جيه وانت في جيه دير حاجة من راسك، خطوة خطوة ونبلعو عليه. شو السلعة اللي خارجه من المصنع والسلعه اللي في الفواتير لازم تكون كيف كيف، ولا راكم باغيين توصلونا لجنة المراقبة يبقاو يشكوا فينا، surtout الزيت راه مقطوع والسكر. انا خاطيني وحاطيكم يا جماعة. هذو هما الملفات اللي فتحوا لنا الطريق. فتحوا لنا الطريق؟ ما فهمت والو السي الفهد. الفواتير اللي تروح لمفتشية الرقابة والفواتير اللي تمشي مع السلعة ما يكونوش كيف كيف. كيفاش فاتني هذه فكرة جهنمية السي الفهد. شت وقلت لك ما دير والو بلا سيدك الفهد. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاكية. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، كترالي المحان وعلى ولادي ديما صاحية. من كاس المرار انا شربوني وزمان عليا دار، كتر عليا لا دار بكات لعيوني ما بقى في الواد غير احجار. الهموم ما بغات تروح والوقت داوى جروح، شعلت نار الكيا كشفت الاسرار اللي غطات عليا نوار، كلشي طار من يديا. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة.